شنو هو؟ صافي راك تعرفتي في المغرب، اللي كتقلب عليه راه وصلتي ليه اخويا السيمو، اللي كتقلب عليه راك وصلتي ليه. شي ال buzz واخا اخويا راك وصلتي ليه. واسمح الناس راه حشومه، راه حشومه. واش باغي ماديا، باغي الفلوس قولها، ماشي في الاذاعة عند الصحافة كتقول كلام، وعند الناس كتقول كلام، وعند هذا تقول لي كلمة وهذاك تقول لي كلمة، بقينا عارفين منك شنو باغي. راه حشومه. راه الياس مالكي راه ولد بلادك، اشرف راه ولد بلادك، الدراري كاملين اللي داير لهم هاد الحالة راه ولاد بلادك، ومشارك معاهم الطعام. شي لا غلطوا راه خوتك، راه خوتك هادوك، راه دايرين مصرفين فيك الخير اللي ما مصرفوش فيك اي واحد من هذول اللي كيجيو عندك هاد الصحافة وهادو. اخويا عثمان كيلقاهم في جنبه. الله يرحم والدينا. اسمع الناس كان كيحتاجهم وكيلقاهم في جنبه. عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدين ديالنا، مرحبا بكم في واحد الفيديو مرة أخرى على القضية اللي طارئة حاليا ما بين إلياس مالكي والبرقادي. معنا عثمان الملقب بالقناوي ابن مدينة الجديدة اللي غادي يعطينا واحد حقائق عاوتاني ومستجدات حول القضية. واليوم اخويا عثمان بغيناك تدوي لينا على هذاك الشاب اللي دابا حاليا يعني في السجن بسبب القضية اللي هو أشرف برديسي. بحكم انك انت راه ولد دربنا كاملين وانت راه صديق ديالو من عن قديم، بغيناك اخويا تعطينا بعض المستجدات على القضية. اول حاجة بعدا السلام عليكم خويا المهدي، وتحية للجمهور ديالك والجمهور ديال شكرا المغرب كامل. كما المغاربة راه كيعرفوا هذه القضية ديال الياس المالكي والبرقادي اللي دايرة ضجه، وهذه الناس راه ما عارفينش باللي راه جديدة كاملين داروا واحد عده محاولات مع هذا السيد هذا البرقادي، والو ما كاينش حتى شي حل، ما بغاش يسامح، ما حتى شي حاجة. رغم ان نجيو ندويو في الواقع خويا البرقادي راك انت اللي ظالم، جابد ليه الشرف ديالو وجابد بزاف د الحوايج، وراك انت اللي ظالم، وهو خطا حتى هو انه دار لك فيديو. حنا تضامنا معاك وقلنا لك ترك ود الناس، وكنعرفوك عن قرب وكنعرفوك مزيان وكنعرفوك زعما كاين نرجس، راه حنا ماشي ما كنعرفوكش كاع، راه كنعرفوك من اطيب خلق الله. ولكن اخويا بغيت نسولك، انت دابا اللي كدير فيديوهات كتشفى في ورا الكريات وهادي، وكتقول لهم اختي جيبي لي الكارو كذا، ديك راه حشومه اصاحبي، حشومه. وانت تكون انت تما كاين، حنا نبغيو شي واحد يجي يدير لك في هذه الحالة هذه، والله ما نبغيوها لك، لان القضية كلشي كيعرف دابا، المغرب كامل كيعرف الياس مالكي البرقادي، الياس مالكي البرقادي. لا ما كيعرفش، اللي ما كيعرفوش الناس راه مشدود واحد من اطيب الله، ما هو شفار، ما هو بزناز، ما هو حتى شي حاجة، هو الصديق ديالك، الصديق البرقادي مشدود ورديتيه شاريه الياس المالكي بالفلوس. السيد ميسور راه عندهم فلوس وعنده، علاش شكون اللي علاش يجي يشريه؟ هو كان صديق ديالك انت وصديق حتى ديال الياس المالكي. هذا راه الحكم ديال الجديدين كاملين، حنا راه كنشوفوا هذا الشيء. وكنتي كتبوستي التصاور ديالو معاك وبزاف د الحوايج كنتي كديرهم. دابا اشرف مسكين مشدود راسو، ملي كتجي كتورك انت غير على داك السيد بالضبط. علاش؟ واش حتى الدرجة حاقد عليه؟ الدري هذا اللي كنت كنشوف انا راه مصرفك غير الخير، فهمتيني؟ انا نسى الياس مالكي نساه، فهمتيني؟ انه تا هو كيدير غير التفاهة وشي حويجات، يعني راه ماشي انا كيعجبني هذاك المحتوى اللي كيدير، لا راه كندوي دابا انايا على المحتوى ديالك وديالو، راه بجوجكم zéro، فهمتيني؟ بجوجكم لا علاقة. ولكن الدري مسكين مالكي ما عنده قناة، ما عنده حتى شي حاجة، في الاخر هو اللي مشدود وداير ليه هاد الضجة كاملة، وهذاك جايب السيف جايب هادي، والدري ما هاز لا سيف لا والو، ودابا مسكين مشدود، والوالدين ديالو الله اللي مطالع بهم، خوتو الله اللي مطالع بهم، جاو عندك ولاد جديدة كاملين ما كبرتيش بهم، يعني شنو هي هذيك؟ شنو هو؟ صافي راك تعرفتي في المغرب، اللي كتقلب عليه راه وصلتي ليه اخويا السيمو، اللي كتقلب عليه راك وصلتي ليه. شي ال buzz واخا خويا راك وصلتي ليه. واسمح الناس راه حشومه، راه حشومه. واش باغي ماديا، باغي الفلوس قولها، ماشي في الاذاعة عند الصحافة كتقول كلام، وعند الناس كتقول كلام، وعند هذا تقول لي كلمة وهذاك تقول لي كلمة، بقينا عارفين منك شنو باغي. راه حشومه. راه الياس مالكي راه ولد بلادك، اشرف راه ولد بلادك، الدراري كاملين اللي داير لهم هذه الحالة راه ولاد بلادك، ومشارك معاهم الطعام. شي لا غلطوا راه خوتك، راه خوتك هادوك، راه دايرين مصرفين فيك الخير اللي ما مصرفوش فيك اي واحد من هذول اللي كيجيو عندك الصحافة وهادو. كيحتاجهم اخويا عثمان كيلقاهم في جنبه. الله يرحم والدينا. اسمع الناس كان كيحتاجهم وكيلقاهم في جنبه، كانوا كيوقفوا معاه وقفه ديال الرجال. ما تنساش الخير، ما خصوش ينسق هاد الناس هادو. في الاخر تجي الصحافة التافهة، تجي من كازا، تجي من هنا، حيت ما كيحملوش الياس. الياس كان كيعطيهم قاصح، ما كيحملوش وكيعطيهم قاصح. داكشي علاش جايين هما كيعمروا فيك باش تزيد تنفخ، باش تزيد تشهر. راه ما حد هذا الموضوع كيكثر وكيكثر، الناس ولات كتحقد عليك اخويا السيمو. دير عقلك، شي ملي كتسامح راه غتكبر عند المغاربة كاملين، غتكبر عندهم في عينيهم والله حتى غتكبر. انت صاحبي راه بزاف اصاحبي، راه بزاف هادشي، راه ما يبغي لا ربي لا عبد. واش هاد الناس هادو كتشوف واش بانوا لك يهود؟ راه مسلمين بحالك بحالهم. راه ما حنا قلنا لك حنا ما غلطوش، راه غلطوا. ياك الياس غلط اخويا الياس، واشرف اصاحبي هو كل تا الطعام وهادي وحشومه اصاحبي، والله الا حشومه. شي اشرف كون كان شي واحد اللي هو ظالم ما نهضروش عليه، الجديدين كاملين ما غيدويوش عليه. دابا كلشي اش كيقول الياس مالكي البرقادي، الدري هذا ما كيعرفوش كاع الناس، كاين كيدويوش عليه. واش هاد السيد تا هو ما عنده لا خوت، راه الله اللي مطالع تا هو بخوتو وبعائلته، الله اللي مطالع بهم، راه ماشي شي درش اللي هو شمكار ولا شي حاجة. والياس المالكي اخويا داير لي حتى داك الفيديو البرقادي كتبين باللي راه مشدود، جيبوا لي انا هذه كتشفى، راه حشومه. راه اللي تشفى غادي تبلى، راه غتجيبها الوقت حتى ما نبغيوش لك شي حاله اللي تكون بحال هادشي، راه غتجيبها الوقت حتى تولي حتى وسط القرية وما غنبغيوهاش لك، لانك خونا وحبيبنا، فهمتيني؟ ولا بنادم كيجي يتصور هنا مع 4 الصباح ولا ما عرفت معاش كيجي لهنا وكيتصور وكيعاير في الياس مالكي، كنتي دير لهم ها، كنتي دير لهم ها. اسمح لي اخويا عثمان، راه كيجي عند شي وحدين ماشي ولاد البلاد، مسمين ولاد البلاد وكيقول لك راني جيت ولاد البلاد. راه هذا هو. شوف حنا دابا كنشوفوا دابا، انا ما كندويش على، كندوي على هذا السيد بعدا هذا اللي كيجي لنا، راه تا هو على قبل ال buzz، الله يعاونو، باغي دير ال buzz الله يعاونو، ولكن ما تبقاش تجي تسمي لهنا انا كوكت، انا كوكت. راه كون كانوا ولاد جديدة تما شافوك داير live شي حاجة، راه ما نبغيوش هذاك نوصلوا معاه حتى هو شي نساليو هذا الموضوع. غنجيوك من الاخر، الناس كاملة كتعرفك وحنا كنعرفوك. شنو بغى سيمو البرقادي؟ الشهرة راك خديتيها، اشنو باقي بغيتي اخويا البرقادي؟ حنا نعاودوا نطلبوا لك الوالدين ديالك، الله يرحم لك الوالدين. شوف في هاد الناس، الا كنتي نيت مرضي الوالدين كما كتقول، غتشوف في هاد الناس. راه ما كنظنش امك كتقول لك هاد السخط هالرضق باش ما تسمحش ليهم، حيت امك راه عندها ولدها ما تبغيش يطيح في هذا الموقف هذا، فهمتيني؟ راه كتعرف الام ديالك الله يعمر ليها الدار، هو حتى خويا يكون في شكل، وراه حنا كنعرفوك ود الناس، واخو راه هذا هو جهدنا. ولاد جديدة كاملين راه مشاو حتى لعندك، كلشي كيطلفك، كلشي كيرغفك، وما تكونش صغر راسك، وصغر راسك. راه واحد النهار غادي تلقى ولاد البلاد في جنبك، راه ما غتلقاش شي واحد في جنبك من هاد الناس اللي كيبغيو يطلعوا على ظهرك، لا انت ولا الياس المالكي. راه غتلقى ولاد البلاد هما اللي غيوقفوا معاك. والله لقيتي شي واحد من هادو كاملين اللي كيعيقوا عليك في احنا معاك البرقادي، حنا هذا، ما تلقى حتى شي واحد، والله لقيتي شي واحد. ترى كتعرف الياس باللي راه هبيل، وشوف الزنقة راه ماشي هو الياس مالكي اللي كتشوف فيه كيدير اللايفات. الياس مالكي هبيل، كيخسر الهضرة بزاف د الحوايج، انا متفق معاك، ولكن في الزنقة راه الله يعمر ليه الدار، راه واحد الانسان طيب، راه ماشي شي واحد اللي هو خايب، راه كيدير الخير اللي ما كيديروش بزاف عندنا في الجديدة هنا، ما كيديروش، كيديرو هو، اقسم بالله. هو راه كيعرف هادشي مزيان، والصديق ديالو راه المشكل راه كما قلت يا خويا، راه هو بعدا راه قريب ليه كيعرفو مزيان، راه قريب ليه كيعرفو مزيان، وقريب حتى للدري مسكين دابا اللي مشدود، راه قريب منه مزيان كاع. الدري المشدود راه كان الصديق ديالو بصح، هاد الدري المشدود راه شي حوايج دايرهم معاه ربما راه خوتو ما يديروهمش معاه. هاد اشرف هذا من اطيب خلق الله، راه ما هو شمكان، ما هو معدي، ما هو خايب، ما هو حتى شي حاجة. راه حنا كنطلبوا حتى حنا من السلطات ومن الناس اللي هما مكلفين بهذا الشيء ويدخلوا يدخلوا عنده هو المحتوى ديالو حتى هو، يشوفوا شنو كيدير. راه حتى هو كيدير شي حوايج اللي هو خاص يتابع عليهم، ياك؟ وحنا ما بغيناش هذاك الشيء كاع، سمعتينا اخو البرقادي، حنا بغيناهم كاع ما يتدخلوش في هذا الشيء. هذا الشيء بغيناه يبقى غير مع بعضياتنا ونساليوه مع بعضياتنا. بغينا نتجمعوا كاملين ونصالحوكم، ما تبقاش شي عداوة صاحبي، ما تبقاش هاد العداوة، راكم خوت، راكم خوت السي البرقادي. وكنقول نعاود نقولها لك لاباس صيفط، راه كنت كنشوفك انت والياس شنو كنت، وكنت كنشوفك مع اشرف، راه حشومه. وعدد ديال ولاد الجديدة كاملين كنت عزيز عليهم اصاحبي. دابا راه كلشي اللي كنريحوا معاه في قهوة كيقول لك ما صدقش ماشي. حنا ما بغيناش كاع نقولوا لك شنو كيتقال، ولكن في نفس الوقت كنقولوا حنا راه معاك. ولكن اصاحبي وليت كتخرج كتشفى في عباد الله، كتبدا تعاير في عباد الله، انا هادي سير تايا هادي سير، حشومه راه حشومه خويا البرقادي. راه دير راسك انت بلاصتهم، راك كنت انت بلاصتهم غنخرجوا حنا ندويو اكثر من هادشي، لانني بعدا كنعرفك ود الناس، غنخرج غادي نهضر عليك. وكما كنهضر على الياس وكنهضر على الدري اشرف، راه خاصني نهضر عليك حتى حنا كنعرفوك ود الناس. واخر message غادي نوجهه لك انا، غادي نقول لك الله يرحم لك الوالدين، والله يرحم لك الوالدين الا ما شوف من حال هاد الناس ومن حال والديهم. راه هذا هو اخر الكلام ديالي غادي نقول لك. وشكرا خويا المهدي والقناة ديالك وجنود الخفاء ديالك، شكرا كنشكروك حتى كدير غير اعمال خيرية، وشكرا لكم بزاف. وتحية لولاد الجديدة كاملين والرجال كاملين، تحياتي. تحياتي لك خويا عثمان، شكرا. شكرا.